بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله عز وجل أن يتقبل منا صالح الأعمال. كون يجعل ربي ذا ذروم يبعث في اللون الهموم، أكون يفكر ربي إن شاء الله ثم عشت اللي سر، وكون يفكر ربي إن شاء الله جميعا السر اللي سر ثلاثة السر إن شاء الله غيصر ربي كلمة لا دنيا وآخرة. دونيث وزيلت ولا ما غزفت، ولا ما غزفت وزيلت. لكن سيدنا الشيخ محمد فلاس يعفو ويرحم، ولاش تصبحيت ور نسعي ثمديت، ولاش إيض ور نسعي تفجريت. ثم شهوت تتوسن يمسينا يوينا ديوفا تصبحيت يسوف تايوغا زرام زيك ونسبن تايوغا وليت زارا يسعى وسيلة من وسائل الإنتاج تايوغا تزمرث تزمرث تزمورث ولا تقول كيف ربي تزمرث تزمورث زريعة لا كل شيء لا إمو الشيخ محمد الصباح أمك تظل فلانيس دولة تزمرت لا تيوغا لا زريعة لا أذكر زغا ذرير زغر الذرير زغر ما شاء الله. إيه ثقي ذاين يعلن دونيث إلى خرث كاش طاعة قربات ظل تسقى ثقي مازال مشكلة إلا قال رودريسمون إلا قشوط لا دوني تزرع أين يزرع بنادم ما تيغلث تيدت ميذا غاين يزرع إلى خرث تيغلث أذغينا يسن ذمي غير تيجديث يعني هكي ديمانيك سن ذمي غير تيجديث أد يفكى ربي الصبر نفسيث ولاش تصبحيث ور نسعي ثمديث ولاش إيض ور نسعي تفجريث. إناس تزمر تكرز ذا زغر ألي غريك نكرزيث اسمع روح كان ستاويل خاطر ثقرنيث تساكي ثقرنيث ثلمست ثقيم ذي الخالي ذين غدينا ربي ذي القرآن دي سورة البقرة الآية 143 وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. مثلا عنوان الدرس ذي الآية ثان من سلا سورة الكهف الآية 110 آخر آية. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ولذ كان يتمثل سبحان الله السلامي القرآن بالمناسبة أكون يبارك ربي الله يجزيكم خير فضيلة الشيخ رفع الله قدرك وقدر الجميع. حافظتم على هذه السنة التي خلفها الأجداد سأتحدث عنهم بعد حين. إذ جاني مزهورة القرآن حزب الراتب الخير الربح وين يكسن القرآن حافظ القرآن سيراجعه ويحتاج إلى مراجعة مستمرة. وين نحفظ القرآن هذا يحفظ عن طريق السماع. إذن الفائدة فائدتان. أعود ربي سبحانه إن دي لا سورة الكهف فمن كان يرجو لقاء ربه أو رجل من قبل ربي. مشكلة كبيرة هذا هو المنطلق. لو كان يولي عرقس وفريد يبغى ديال يونس دوالا يعرقس وفريد هو يتصوض راه مسكين ذي تلف يون ما يقصد يون بمكان يروح وفريد يعرقس يعرقس ويتصوض. إما يضيع عرقاس وفريد يصوض نغ ربي direct. هناك من ضيع الطريق في الحياة ولكن هناك من ضيع طريق الوصول إلى الله. ما يعرفش ربي يعرف كل شيء من بعد. هاو نفترض جدلا شخص يعرف كل شيء ما يعرفش ربي وش يعرف؟ يتيه حالة من التيه والضياع عبر عنها صاحب الطلاسم إيليا. أبو ماضي: جئت لا أعلم من أين ولكني أتيت، ولقد أبصرت قدامي طريقا فمشيت، كيف جئت كيف أبصرت طريقي لست أدري، أجديد أم قديم أنا في هذا الوجود، هل أنا حر طليق أم أسير في قيود، هل أنا قائد نفسي في حياتي أم مقود لست أدري. يغني لماذا لست أدري؟ لست أدري يعرق وفريد زيكي مغاني قاري أورك يعرق وفريد أكي يا ربي ذك وفريد سلامة أورثكين داما، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. اللي يعرف ربي يسعده، يسن ربي، مادام يسن ربي يتراجع ثقافل. اللي يعرف ربي يامن به، على بالو بلي يتلاقى به، على بالو بلي كاين يوم القيامة، كاين يوم الحساب، كاين، أليس كذلك؟ هو اللي قال في آخر ما أنزل، الآية 281 من سورة البقرة، ربنا يقول: فمن كان يرجو، الآية هذه في سورة الكهف، يقول: واتقوا يوما حزبث لو السيل وزكى لو زكى، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. اطمئنوا، من جرب مرارة الظلم في الدنيا فلا مجال للظلم في الآخرة. ونجرب ثرزي ذي الدنيا تسافر ذي الآخرة ما إلا ذكر ربي سبحانه. لذلك ربي سبحانه فمن كان يرجو لقاء ربه، اش يخدم؟ واش يدير؟ يريح؟ لا لا، لازم مشقة، لازم العذاب، أليس كذلك؟ المتنبي الله يرحمه فعل الحكمة، عجيب هذا الرجل. كوني القبائل نغمة كاين فين حداد بوال شو سينا ناس، لولا المشقة لساد الناس كلهم، الجود يفقر والإقدام قتال، وين يبغى نسكسوس وذي وسنين مدنا سيدي إلى قد يشرو سيدي. العمل، الآية سورة الكهف 110: فمن كان يرجو لقاء ربه، واش يدير؟ فليعمل، هذه يخدم، فليعمل. ولكن واش يخدم؟ عملا صالحا، خاطر كل الناس تخدم، ولكن الضبط يأتي هنا. والقرآن سماه العمل الصالح بلا تحديد لطبيعة العمل الصالح، لتنتشر الهمم في الحياة إبداعا وإنتاجا. كل يوم فكل ميسر لما خلق له. ربي مدينا الخدمة يصلحن كل يوم اش نخدم، إلا بالك مجموعة الخدمة نسن تعاوني الليل ثني جزي ربي الخير، وياض تعاوني موضان، وياض فنو الجوامع، وياض فنو الثمامرين، وياض السلماذن ثموسني المعرفة العلوم، وياض صغرين القرآن، كل شيء نخدم وقياك يشاركي ثنين بوال اسمس العمل الصالح. أي غار خاطر كل يوم ندى ولا ربي، كل يوم ندى الزمر ذي ينفع. لو كان ذي ليون ديون يحمل ذي عيوني موضان أسين يحبس روح تفرض الجوامع نخدم نخدمش السين غيرها زري غيرها مي وايض خاط كل يوم ندى ولا ربي. لذلك ربي غادي خلقان وزع المواهب والهمم على الناس بعد دقة خدمت. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. والعمل الصالح توصل القرآن سورة والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، اسم العمل الصالح، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الآيات أتصل الآية دا ميدي في ربي الإيمان أذي شد غرس العمل الصالح. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. أم بعد يناد ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. أي غار باش الخدمة سيدي إوذمر ربي ما كان لله دام واتصل وما كان لغيره انقطع وانفصل. أصروح البركة. أنا هضرت ولا فهد ولا التاريخ أستاذ شاهد، تاريخ أستاذ شاهد. أم كان كيف لا لا عجب باش نسمعوا الناس يحفظوا القرآن ما لا عجب قريث مزيث القرآن محفوظ في الصدور قبل السطور، والضبط كما يقول المحدثون ضبطان: ضبط صدر وضبط كتاب، وضبط صدر مقدم على ضبط الكتاب، وفي كل خير. كفوال ويحفظ يثقال لاغيس ويحفظ يقاري في كتاب الهاليسين، ولكن أوها ربي يحفظ كما كان الأجداد يفعلون، ومازال موروث، لأن المواريث المعنوية تسيقيك ساعة نزل ذا القرآن. الورثة باش توصيهم على العقارات والمنقولات على بالهم، واحد مات باباهم وخلى حانوت، حانوت خلى دراهم، خلى الكاميون، تراكتور. شاطرين كاع الورثة، شاطرين، يعرفوا les notaires وكذا، مش عارفين les procédures وكذا، القسمة، code civil، la loi 75 58، la loi 84 11، يسلكوا راسهم. يلا والمواريث المعنوية، الميراث المعنوي، شغل دجان داكي مزوره. والله ولاد الحومه وكذا ورباع وسند، بعض الاخوة جايين من العاصمة معنا باش يصليوا هنا، الله يبارك، جزاهم الله خير وربي يجازي الجميع. تاريخ تاريخ هنا نرجعوا ل 1970، 1971 الى اخره. ذاك القران يحفظ عن ظهر قلب. انا ولا ربي ارنو ياسر العلوم النظام ذي الزاوية ذاكي كانت تدرس 18 ماده، انا عامية 18 les modules هنا، هنا ماشي اللي هنا ذاكي الدولة. القرآن والعلوم نتاعو، القرآن والعلوم نتاعو، تفسير، علوم القرآن، الحديث والعلوم نتاعو، أنا عامية علم الجرح والتعديل، علم الرجال، علم الدراية، علم الرواية، ذاكي ذاك هنا. زيد يقرأوا الفقه، الفقه الإسلامي كان يدرس. أما ذاكي ذي المنطق ذاكي الدولة، أما ذي المنطق النظام، نعم، ابن عاشر يدرس، سيدي خليل، المختصر الفقهي للشيخ خليل، مرجع من المراجع الفقهية الزاخرة الثرية جدا. أنا عمية بالمناسبة التنافس ماشي على حفظ القرآن، حتى حفظ المتون. الشيخ عيسى بن مسعود المنقلاتي، سقاث منقلات، أحفظ المختصر الفقهي في 3 شهور ونص، في زمن قياسي نادر. 3 شهور ذو النص يحفظ المختصر الفقهي. الرسالة لابن أبي زيد القيرواني، أي نعم، تدرس. ثاجرومث، الآجرومية، ثاجرومث. أرنوياس العلوم النظام، الحساب، الرياضيات، جغرافيا، قارن المواد 18 مادة، 18 مادة. لازم إن شاء الله كاش نهار تكون محاضرة في الموضوع، في الموضوع برك، تعرض المواد مع أدلة الإثبات. ربي ناد في سورة البقرة الآية 111: قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. تشوفوا المواد، تشوفوا المواد اللي كانوا يدرسوها. غير تقبيلي تلا القرآن لا الفقه لا إلا كل شيء. لذلك لا عجب باش نلقاو حفظة القرآن. العلماء قالوا: ما جاء على أصله لا سؤال عليه. واستقبالي تقارني غير نصفها معقول، غير نصفها معقول. هذا من باب التاريخ والوفاء لأولئك الأجداد الذين بنوا أمجادا، ومطلوب منا أن نذكر أمجاد الأجداد، ومطلوب أكثر أن نبني أمجادا على أمجاد. يلها غادي نحكوا شو خدمني مزورة يعني صراحة، ولكن ذا يلها أن ذا أكا أفريد الجرن نيثني. وكي نقولوا هذا الخير كاين، معنا في المقابل المجتمع يستفاد ولا يتحول هذا المركز، هذا الزاوية والمسجد، إلى مخبر لإنتاج القيم. أنا عامية كل علماء السوسيولوجيا في العالم عبر التاريخ، كل الفلاسفة عبر التاريخ في جميع الحضارات القديمة القوية، الحضارة الفينيقية، الحضارة البابلية، الأكادية، الأشورية، الرومانية، الحضارة الإغريقية، حضارة الفلاسفة، حضارة الحكمة، اليونان، غيرهم. يقارن القيم، les valeurs، les valeurs لازم لها مخابر، des labos، les labos تنتج القيم، des valeurs. يلا بيني وبينكم، اقرا الحضارات. اي غير نكون يثمورثنا غير يقارن ذادا ذادا الصنديوني يغلفيك ديال العمر سي ما يغلفيك شو سكواس ذادا ما يغلفيك سيومين لا ذادا الفلاني ما تمطوث لا لا دادا ويقال زيزي زيزي دادا لا لا عمي لا الى اخره. mais بديك مسألة يا عجبة، le civisme، الذوق، الحذاقة. يجي راجل يقول لمرتو كاش ما كان، يقول ذا الخير كان، ذا الخير كان. ما يقول لك ولاش، كلمة ولاش تقرا على الأذان، ولاش ما كانش، ما كاين، ذا الخير كان. ما يقولكش غلق الباب، هذه ثقيلة هذه، غلق الباب، مش ماشي مش نغلق الباب، هذه ثقيلة. يقول لك سربح ثبوث، امذل ثبوث. شوف دقة la terminologie، المصطلح، الحذاقة. سربح ثبوث السي ديال الفلاني شي قرار ذا شو انعم انعم يربح. من بعد استرض انعمك الخير ولي كان انعمك الخير السي الفلاني، والله الشغل قاري لها اكيد لك الوسام اهدى. هذه القضية تربيه. انا عليه ربي هو اللي قال وقولوا للناس حسنا. هذه الآية القرآنية لابد أن تترجم عمليا، لابد أن تتحرك على مستوى المصطلح، على مستوى الذوق، على مستوى الذوق وسلوك الروح، على مستوى المعاملة. ربي ذي قارني ذا مسليلها استقبالي تقارن أي لسيلان ذاك سوم ذا شو كيران ذا سنان. الله يا ربي الله، أيلس يلان ذاك سوم ذا شو كيران ذا سنان. هذا دير عليه كتاب فيه 200 صفحة، هذا الكلام هذا باش تشرح هذه الحكمة 200 صفحة. أنا عامل دير له بحث على النقطة هذه. ذي لسازيضان يكتظن ثسدا لسان الحلو ورضع اللبا. أنا عامل زيد ربي سبحانه كي قال وقولوا للناس حسنا. سورة إبراهيم من الآية 24 حتى الآية 27: ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة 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 الكلمة الكلمة تبني وتهدم، الكلمة تجيب الفتنة وتجيب تجيب الأمن والأمان، الكلمة تفرق وتجمع، الكلمة تمرض تمرض. الآن العلماء المعاصرون يقول لك نعم الكلمة دمار أو عمار. ممكن واحد يقول كلمة يدمرك، كلمة برك، ممكن يقول كلمة تريحك وتعطيك واحد الراحة، أليس كذلك؟ استقبالي تقارن أوال يزيز يسلوغو، أوال يفنو يتهدو، أوال يتساوي شوال يتساوي ثلويث، أوال يسدو كل فطو، أوال أوال أوال. أدو سورة إبراهيم الآية 24 حتى الآية 27: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها، وفي قراءة أكلها، كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس. بلا حدود، sans limite. من بعد هضر كلمة أخرى ماشي مليحة، كلمة الخبيثة مش مليحة: ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. بعد ربي واش قال؟ يثبت الله الذين آمنوا باش بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. لكن جماعة الخير، كي نقولوا إنتاج القيم على مستوى الأقوال والأفعال، المعاملات، طبعا هذا مجتمع، نحن لسنا ملائكة، نحن بشر نصيب ونخطئ. ربنا من فوق السبع الطباق وكان هنا. بالمناسبة حكى لنا الشيخ مولد قاسم الله يرحمه، هو كي نقول مولد قاسم تعرفوا ما معنى مولد قاسم؟ مولد ناس بالقاسم شحال يديو سار. تجمع في قلان ذا وين كتصق مغارني سنغنك ذاك سنغت مازال ديك السنة الله يبارك. انا عمي ثالث في ضرانة تفرون استفراثنا الخير، la médiation، الصلح اصوله من هنا، يعني المنطقة خصوصا والجزائر عموما. نعم، ميقدر الخلاف، نحن بشر، انا مخالف او في ثمورث في زمورث، normal، عادي، تجارة normal. ولكن الشيء اللي ماشي normal انه كي نختلفوا نروحوا la justice، نبقاو 37 سنه، كسر ونكسر، يلا les procédures، expertise contre expertise، normal. وكي نموتوا انا وياك نخليوه الورثة يكملوا l'affaire، c'est normal. لازم الرجله، هذه الرجله قرنك استقبل في يغالو قلمون سيضران ثيفرث فرون ثيفرث مغار الصواب الحكمة. شو خدم لي مغارنا؟ شو خدم العقلاء؟ تبقى لنا ولا ربي ربي ذي سورة النساء الآية 114: فلا خير كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. الآية 128: والصلح خير. الآية 35: إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. الآية 65 من سورة النساء: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. سورة الأنفال الآية الأولى: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. خافوا ربي. شوف، ربي هو اللي يهضر معنا درك. كاش واحد يعرف غير ربي اللي يعرف انا مليح سوا سوا كاع. الا يعلم الخلق واللطيف الخبير. اللي ما يخافش ربي مرمدك، على بالك، ما يخافش ربي. c'est pour ça ربي قال صمام امان الايه الاولى سورة الانفال: فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم. صمام امان باش روح روح روح. من بعد الحمد لله امغاران الدحيس ما شاء الخير ربح، الله يبارك فيه في راس الخير. من بعد حتى في القانون تاعنا تطور في هذا الشان، la loi 75 58 معدل ومتمم، القانون 75 58، المادة 459 هك رائعة جدا، تتكلم عن التصالح عند التنازع والتنازل، حتى التنازل، والمواد كثيره. la loi 009، المادة القانون 0809، المادة 990 وما بعدها الصلح، المادة 994 وما بعدها la médiation judiciaire، الوساطة القضائيه، المادة 1005 l'arbitrage، التحكيم. ايه، هذه كله موجود. منين جات كاع القوانين؟ كانت موجودة اصلا بشكل قيم في المجتمع، ثم قننها المشرع. فرات بلا ما ندخل، هذا قوس خفيف فقط، اشارة باش نقول كيف ان المجتمع اللي عنده الجامع واللي عنده ثيم عمار سينتج، سيشارك في عملية الانتاج، انتاج القيم وضبط السلوك، مساعدة الفقراء والمساكين وغيرها. وقي التاريخ، اذكر هذا التاريخ للصغار، قرانا يعرفون التاريخ، ولكن الصغار لابد ان يعرفوا هذا التاريخ، يعرفوا عليه اي غار خطر. لذلك ربي قال في القرآن في سورة الحشر الآية 10: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا باش بالإيمان. سبحان الله العظيم. ربي يهضر في المهاجرين، دي الآية الثامنة، 8 سورة الحشر. المهاجرين صبرني سنغالا عتفان قفلان تمحنن، مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. ما شاء الله. زيد الآية التاسعة، يهضر في الأنصار رضي الله عن الجميع. السنانين في الصلاة والسلام كل الصحابة مراح ذيسوان لا عسلامة نون يا الناس الحمالة. اللي يخدم الخير بالحب هذاك هو ما شاء الله. ولا لا لا يحبون من هاجر إليهم. خاطر ممكن، سمحوا لي، ممكن واحد يدير الخير ولكن contre cœur تمارا. الخير خير من الاجر باش يكون لازم يكون بالحب، بالحماله. كي تحب حاجة ديرها. على بالكم اجدادنا، باش نقول لكم حاجة السر بيني وبينكم، بكري ما عندناش ازمة اللي يصلي التراويح في رمضان. ايه، يروحوا منا طلبه وين دشور كاع، روح تغرب التراويح، حفظ القران. ثم عندنا مشكله، الان رانا في ازمه، درك عندنا مشكله، ما كاينش كاع الجوامع، اللي ما كاين جوامع ما عندهمش اللي قال القران كاملا. مشكله. صافي لازم une révision، لازم مراجعه برك سهله. الاصيل اصيل، التاريخ موجود. لو كان ما كانش، لو كان ما عندناش، ما عندناش داير ولاش. mais لا الى الخير الى الى يروج يروج ذا قران اسنخدم كان كشوطه دي يحيو من جديد داين سهلا. غادي يروح يون طالب السيا، غادي يروح ثوثرني بعدن ولاش طوموبيل ولاش تراكتور ولاش والو. نهضر يلسن إلا كان بدو تيكلي في العصر باش هذ يوض العيشة قبل العيشة. أنا عامين أمشي راه يفطر مري وقت المغرب ذيني غمان وقلمون. أنا عامين شوفوا التاريخ المشرق، طالب يروح منا القرية بعيدة، يبدأ المسيرة باش يصلي في التراويح في رمضان، يبدأ المسيرة بعد العصر. أنا عم باش يوصل بعد قبل العشاء شوية ولا بعد المغرب ولا مع العشاء. وكي يوصل وقت المغرب وين يفطر؟ هو عنده التين المجفف في نغمان تزرت في القلمون نتاعو هذا اللي راه نتاع البرنوس، ياكل شوية شوية الماء، فطر ويصلي بالناس التراويح. سي الشريف الله يرحمه، مادام ذكرنا نذكروه، واحد من الطلبة نتاع الزمان، سي الشريف نسي سيدي يحكي قبل يموت، يموت في 96 سنة ديال العمريز. يناك يروح الزلغ تراويح كيف انت دار في الشتوى، رمضان يسد الشتوى. إنك بدير تيكلين بعد العصر، إنك بضغردين بعد المغرب، إنك شي غير غماد كوفريد. سيدي يحكي بالتفصيل بالسند العالي كما يقول العلماء، رواية بالسند العالي. إنك من بعد كي صليت العشاء، زول العشاء صليت بهم تراويح، زول التراويح وانا راجع لداري وغالغ سخاميو، إنك لقيت الواد حمل، يفاد سيف يحمل. أنا عامي كي كان مسخني تقديم مثلا ذيك تقرب ما تقرب واش تسمع ليش تقديم مصحفني تقديم ثا تقديم حبيت النسخة القديمة، أيوه بالرسم العثماني، هذا موضوع آخر أيضا. يعني هكذا هذه صافي النسخة يبوتيدس. شاف الواد حمل السيف حملت، إن صار ربي النسخة هذه ربيت عليها الكبدة غار قرط ثلوحت كذا النسخة ديال مع مرض يقعد هذه اللي خص القرآن. واش دار؟ سمحتي، داروا فوق راسه وربطوا بالعمامة. يناس يا ربي القرآن تاعك ما يتشمخش إلا إذا كان داني الواد. لا يناس ربي النسخة يك عزيزت ذواليك والخسارة سيو ما يبوي وسيف داين باش يخدم على ذاك، خاطر ذاك ممكن الواد يوصل لا للراس. هذه هي القمة. بعد كي كمل يبكي وعطاه لي، قال لي هدية لك. ناس لا لا أقبل الهدية هذه بزاف عليا، لا خليها في الدار هذه باش تكون تاعنا كاع. درك راهي في دارو، اللي بغى يشوف يروح يزورها، يشوف القرآن هذاك اللي ما تشمخش. قال لي شوف قطرة تاع الماء وما قاستوش. غيرة هذه غيرة كبيرة على الله يرحمنا، الله يرحمه برحمته الواسعة. إذن هؤلاء جماعة الخير ترجموا غيرتهم على الدين بالأعمال والصالحات. في سمين ساعة في القرآن في الدين كيس خدمة عادي. إذن جماعة الخير ثورة الخاتمة، طولت شوية في النقطة هذه قصدا أي غار باش ما ننساوش فضل السابقين. هذا ما كان، والفضل للسابق وإن أحسن اللاحق. لذلك من كل حاجة دينية كدينا ربي سورة الحشر الآية 10، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. قضية أخرى، بكري ما كانش l'imprimerie، ما كانش l'ordinateur، ما كانش ال data show، ما كان والو. كاين القصب، القصبة. أنا عمي يروح واحد فلاح يروح للواد، هذا يروح ساسي في ورقاز، هذيك الزما غانيم، هذه نجر القلام ياخ في ورث معمرين، ودياوي السمخ ودياوي صح يشاركوا كاع كلهم. تلقى واحد يكتب المصحف بيده، ما كاش مصاحف، ما كاينش مصاحف. لو البارح زرنا واحد الزاوية، يحكي الطالب، طالب قال لك والله في سنة كذا عندنا مصحف واحد فقط، اللي بغى يقرا يقرا في اللوحة كاش، خاطر يكتبوه باليد، ناقصة الدعوة. ما نهضروش وقت الاستدمار الفرنسي، حتى بعد الاستقلال يكتبوه بالغيره، يريح وما كاش اخطاء. هذا هو العجب. اثيرو سوفوس بالرسم العثماني ما شاء الله وبلا اخطاء. اذا اكن قنص قبايل ثير الشغل يسقال ذي بابيس خدم الخدمة يقرزن. الخاتمه، ربنا يغداك كلمة لا، سورة التوبة الايه 105: وقل اعملوا، هذه قال ربي خدمت، فسيرى الله عملكم، معنى جميع الأعمال أول من يطلع عليها رب العزة جل جلاله. فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. أنخدم ربي يسوي الخدمة، النبي صلى الله عليه وسلم المؤمنين بحال ويسلم جي غاون ثالويث.